السلام عليكم، صباحكم بالخير حبوباتي، عيدكم مبارك. ما طليتش عليكم في العيد، طليت عليكم في الفطار. وكنرجعوا للاكلات تاع الفطار. هذه اللوبيا البيضاء مرقه حمراء، طريف تاع تقريبا. شتيت نتقاسم معكم غدايا ولا ولي انا مهمشاتي اليوم لوبيا ساخفه على البيتزا. ها هيك الطماطم، طماطم تهبل تهبل. شوفوا زيما حمراء وكبيره وباينه ملحمة. شوفوا اللوبيا هذه، قال لك لوبيا تاع مصر، درتها بشوية سناريه وشوية تاع دبشه والحار. بصحتنا. يعني رمضان تاع السنة جاز روعه روعه، بارد، surtout لي صيري صحيح. même العيد جا مليح، الايامات من ورا العيد تاني جاو ملاح، ايامات هايلين. دوكا نرجعو ناكلو عادي، ونحتفظوا اللي كانت تقرا تواصل القراية تاع القران، اللي كانت دير الادعية تاني تواصل. ما ننساوش كربوط تاع الحار، ها دوك الحرور. ان شاء الله تعجبكم. وهذه اللوبيا تاع مصر انا عجبتني صراحة، طيابه تاع ميزان، طيبيها في الماء وما تكثريلهاش الملح، دي à peine برك شوية تاع ملح. منين طيب حطيها côté وروحي طيبي اللحم تاعك. كي طيب اللحم تاعك ثاني خلطيه مع بعضهم، حطي شوية حار، شوية كرافس، شوية دبشه، شوية طماطم تاع البطا conserve، حليها بشوية ما دافي وشوية سكر، وشهيه طيبة. ان شاء الله الطريقة تاعي وصلت للبنات اللي اسمها هذا وين بداو يتعلموا. انا جات خاطره، شوفوا زيما ها، شوفوا المرقه تاعك في خاطره، شوفوا بصحتنا. نطفي عليها. اللمسة الاخيرة انا نشيها بالخبز هذا يقرمش، نضوقها معاكم مالحة مسوسه ما نعرف. هايلة هايلة هايلة، بصحتنا. الله يدومها نعمه واحفظها من الزوال. حبوباتي اي سؤال على الطبخ الجزائري تفضلوا اكتبوه. ما نهضرش على الجزائريات، حنايا كل بلاصة والطبخ تاعها، mais حنا اللي هنا تاع قسنطينه هكا. اللي عندها اي سؤال على الطبخ الجزائري تكتب تعليق. الى اللقاء حبوباتي، الى وصفه اخرى واكله جزائرية اخرى. الى اللقاء.